اليوم بدنا نعمل blueberry بطريقة صحية وأكيد غني جدا بالألياف. رح أستخدم كوب من الطحين الأبيض، 3/4 كوب من الطحين الأسمر، معلقة صغيرة baking powder، ونص معلقة صغيرة baking soda، رشة ملح، وأكيد شوية قرفة للنكهة. رح أحركهم مزبوط وأترك المواد الجافة على جنب. رح أخلط بالخلاط 2 بيضة وأضيف عليهم معلقة فانيلا. رح أستخدم محلي نص كوب من العسل الطبيعي وأخلطه كتير منيح مع البيض، وبضيف بعدين نص كوب من زيت الزيتون وكوب كمان من اللبن اليوناني الخالي من السكر، وبخلط المكونات السائلة كلها مع بعض. بعدين بضيف خليط الطحين وبحركه مع باقي المكونات، بخلطه بالخلاط. ورح أضيف كوب من ال blueberry المفرز. هون استخدمت ال blueberry المفرز، تقدروا تستخدموا الطازج. بخلطهم بإيدي بالمعلقة وبعدين بحطهم بقوالب المافنز. رح أخبزهم بالفرن على حرارة 180 سلسيوس، تقريبا بتاخد 25 دقيقة. وصحتين وعافية.